دل على السلامة. دل على السلامة يا جماعة. الحمد لله انا حصلت على ميداليه فضيه في بطوله دوره البحر الابيض في اسبانيا، والحمد لله يعني انا عملت انجاز اللي انا يعني كنت اصغر لاعب في البطوله، لعبت مع ناس اكبر مني والحمد لله قدرت احقق الميداليه الفضيه، وكان نفسي احقق الميداليه ذهب، بس الحمد لله يعني اول مشاركه ليا في بطوله كبار، الحمد لله ربنا كرمني. انا كنت فرحان جدا الصراحه، كنت عايز افرح الناس كلها. والله استقبال الوزير ده حاجه كويسه طبعا ان هو عملها وخطوه جديده، وان هو بيحفزنا للي جاي ان شاء الله. هو قعد معانا قبل السفر، ووعدنا اللي هو يعمل معانا حاجات كتير وكده. اتمنى الفتره الجايه دي ربنا يكرمني ان شاء الله واحقق ميداليه اولمبيه ان شاء الله باذن الله. المعنى الحقيقي فعلا في اسبانيا يعني مش في روسيا، احنا اللي عملنا الانجاز ده مش هم، فيا ريت بقى يهتموا بينا احنا بقى. هرم جبل الفتح الحصري